من اليمين إلى الشمال. كتبت حروفك على راحة يدي من اليمين إلى الشمال. عندما رأيت لساني معلقا في برزخ ما بين مجد غابر واحتلال، كتبت حروفك على راحة يدي من اليمين إلى الشمال. بعدما تركتك على الرفوف هباء للمستشرقين، بعدما رأيتك تكتبين من الشمال إلى اليمين، هجرتك ما بين الجدران. فعودي إلي، فعودي إلي أنغام عود، عودي إلى أذني أذان. فلساني أرض محتلة وأنت الشعب المنفي، فعودي الآن. تعلمت الإعراب في مدرسة أمريكية، ترجمت النصوص إلى الإنجليزية لأفهمها. على المقاعد الخشبية ساعتان في الأسبوع تكفيان، أضعتك في القواعد وفي الحفظ بعيدا عن البديع والبيان. أضعتك بين ورقة تسجيل وورقة امتحان، وكم يعجز قلمي عن الكتابة، وكم يتلعثم لساني، تتعثر في فمي، تتعثر في فمي أبيات الشعر وآيات القرآن. وما زلنا نردد، أنا البحر في أحشائه الدر كامن، في صفوف مدارس نستورد مناهج تعليمها. يا بحرا، يا بحرا غرق غواصوك وسرق دررك القرصان، يا بحرا أهمده التاريخ، فعودي إلي طوفان. عودي إلي طوفان لأركب حروفك سفنا وأبحر، لأركب حروفك سفنا وأبحر، فيصبح الشعر ذاكرة ونسيان. لأركب حروفك سفنا وأبحر، ويصبح الشعر وطن كل الأوطان. فعودي إلي أنغام عود، عودي إلى أذني أذان. فلساني أرض محتلة وأنت الشعب المنفي، فعودي الآن. لتكتب سطورنا من اليمين إلى الشمال، من اليمين إلى الشمال.